اهلا بيكم. كلنا نعرف ان تصميم طباعه المنسوجات اللي مستخدمين فيه الووتر كولر بيبقى صعب جدا في ان احنا نتعامل معاه وان احنا نفصله على برنامج الفوتوشوب او على الكمبيوتر. تعالوا معايا النهارده ان شاء الله هوريكم طرق سهله وبسيطه جدا ازاي نتعامل مع تصميم الووتر كولر، خاصه اذا كنت كمان واخده من على قماشه، مش انا اللي بدات ارسمه على ورق وهبتدي انفذه من اول وجديد، لا انا لو واخده على قماشه. والمتخصصين فاهمين كويس جدا اللي بيسمعوني دلوقتي ان صعب جدا ان اخد تصميم ووتر كولر من قماشه وابتدي اعيد رسمه مره تانية عشان ادخله بعد كده في مراحل عمليات الفصل والصناعه فيما بعد. خليكم معايا ونشوف الفيديو دوت، المعلومات هتكون سهله جدا، بس ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس، ولو عجبكم الفيديو تعملوا لايك وتشيروا لاصحابكم عشان كلنا نستفاد مع بعض. اهلا بكم مره تانية. وزي ما قلنا في بدايه الفيديو، النهارده هنتكلم على مشكله بتقابل كل المصممين في مجال العمل في مجال الصناعه، وهي ان التصميمات اللي المفروض انها بتكون فيها تدرجات لونيه بيبقى فيها مشاكل كتير جدا لما نيجي نحاول نعمل لها فصل الوان. عشان كده النهارده ان شاء الله في الفيديو هنقول كل المعلومات اللي ممكن تسهل علينا شويه وتسرع من عمليه فصل الالوان لتصميمات الووتر كولر اللي بتبقى موجوده عندنا. زي ما احنا شايفين كده، تصميم الووتر كولر بيبقى موجود فيه مجموعات متداخله من الالوان كتير جدا، ولما بنيجي نشتغل عليه المفروض ان احنا بنعمل له سكان وندخله على الكمبيوتر. المشكله هنا كمان مش في اني بدخل التصميم دوت على ورق، المشكله بتكون لو كان في عندي احد العملاء اللي بيتعامل معاهم المكان او بيتعامل معاهم المؤسسه الصناعيه، والعميل دوت كان عنده رسمه موجوده على قماش بالفعل وعايز يحاول يعمل اعاده انتاج للرسمه دي. اللي بيحصل طبعا ان زي ما احنا شايفين بيتم عمليه المسح الضوئي او السكاننج للتصميم بتاعنا عشان ندخله على الكمبيوتر، ودي المرحله اللي بتبقى قبل عمليات الفصل والتعامل مع برامج فصل الالوان. في المرحله دي لازم ناخد بالنا ان احنا هنتكلم على حاجات مهمه جدا يمكن تسهل علينا كتير جدا عمليه فصل الالوان فيما بعد. شوفوا معايا، في عندي بعض النصائح الهامة جدا اللي هحاول اذكرها لحضراتكم ونتكلم فيها قبل ما تقوم بعملية الفصل. ايه هي النصائح دي؟ النصائح دي تتعلق اولا بنوع التصميم اللي موجود عندك، يعني التصميم اللي موجود قدامك اللي انت المفروض هتعمل له فصل الوان، هل هو تصميم على مساحات غامقة او على قماش غامق، ولا هو تصميم على قماش فاتح؟ في سر عندنا اسمه سر الورقة البيضاء والورقة السوداء، والسر دوت ليه تأثير كبير جدا على تسهيل عمليات فصل الالوان فيما بعد. ايه هي الورقه البيضاء وايه هي الورقه السوداء؟ بكل بساطه كده، لو انت كان عندك تصميم على قماشه خفيفه او قماشه فاتحه، فلو الخلفيه اللي موجوده وراها وانت بتعمل سكاننج على السكانر بتاعك كانت بيضاء، فالموضوع هيسهل اكتر في اني احصل على تصميم مساحاته نظيفه وما فيهاش اي نمش او اي تدخلات لونيه مش مرغوب فيها. زي ما احنا شفنا طبعا في التصميم ده كده، انا هنا شايف ان في طبعا بعض التاثيرات الناتجه من الخيوط نفسها اللي على القماشه، فلو كانت القماشه بتاعتي فاتحه وانا استخدمت ورقه بيضه في خلفيتها، فالورقه البيضه دي بتعمل انعكاسات وبتساعد في ان الالوان دي تطلع بدرجه اقل، ما يطلعش فيه نمش كتير في التصميم بتاعي اللي انا بدخله على الكمبيوتر. كمان على العكس مع التصميمات اللي الوانها غامقه، ففي التصميم الغامق او التصميم اللي متنفذ على قماشه بدرجات غامقه، لو انا استخدمت معاه ورقه مقواه باللون الاسود وحطيتها خلف التصميم، فبيبتدي برضو يقلل من الانعكاسات وبيقلل من الالوان الناتجه في المساحات السوليد اللي احنا شفناها هنا. زي ما بقول لحضراتكم كده، المساحات السوليد اللي موجوده دي هنا طبعا دي فيها تدرجات، لكن لو حتى مساحه سوليد زي دي كده، فالمساحه السوليد زي ما احنا شايفين فيها برضو بعض الالوان الاخرى الناتجه من انعكاسات الضوء على الخيوط وعلى التركيب النسجي اللي موجود عندي. فانا بكل بساطه بستخدم دايما ورق مقوى من لون ابيض ولون اسود. طبعا حد هيقول لي لو كانت التصميمات اللي عندي ليها خلفيات او درجات مختلفه، والله لو كان عندك مجموعه الوان اخرى او ورق تانية بالوان مختلفه بحيث ان هي تساعدك، بحيث ان انت تختار منها ورقه يكون لونها اقرب الى لون القماشه او اللون العام في القماشه، فيمكن ده يسهل علينا شويه في عمليه الاسكان. طبعا الموضوع ده بيتم ازاي؟ بيتم ان انا طبعا بجيب القماشه اللي المفروض عليها التصميم وابتدي احطها على سطح السكانر، سواء كان فلات بيت سكانر او حتى لو بيدخل فيه الرولز دوت او الرولات. يبقى دي الملحوظه اللي احنا كنا بنتكلم عليها اللي مهمه جدا، اللي لازم اخدها في الاعتبار اثناء عمليه الاسكان او عمليه المسح الضوئي للتصميمات بتاعتي على الاقمشه تحديدا.
طبعا المرحله اللي فاتت اللي احنا بنتكلم عليها دي، المرحله دي طبعا كان هيوفر عليا كتير قوي لو انا قعدت رسم التصميم مره اخرى داخل الكمبيوتر وبدات ارسم انا التدرجات اللونيه دي على برامج الرسم زي الفوتوشوب والإليستريتور وبرامج فصل الالوان وغيره من البرامج. لكن طبعا بعد ما انتهينا من المرحله دي، بعد ما انتهينا من مرحله اعداد القماشه نفسها اللي احنا بنعمل لها سكان وحطينا الخلفيه اللي اتكلمنا عنها، لو كانت القماشه غامقه فهنحط لها خلفيه سوداء، ولو كانت القماشه فاتحه فهنحط لها خلفيه بيضاء، وبعد كده نبتدي في عمليه سكان او المسح الضوئي. لكن خد بالك برضو كمان ان في حاجات ممكن تسهل عليك كتير جدا فيما بعد اثناء عمليات فصل الالوان. الخطوه الثانيه ايه هي؟ الخطوه الثانيه انا هبتدي افتح برنامج الاسكانر، هفتح البرنامج وابتدي اشوف السوفت وير دوت بيوفر لي خيارات او اوبشن عامل ازاي. في حاجه مهمه جدا طبعا زي ما احنا شايفين كده، هو السكان مود بتاعي هو الفلات بيت زي ما قلت لحضراتكم. فانا دلوقتي بعمل سكان كلر، انا مش بعمل جراي سكيل او ابيض واسود، انا عايز اعمل دلوقتي سكان عشان ادخل التصميم بكامل الوانه، والكلرز بتاعتي فيه مليونز، ولو كان عندك خيارات تقدر تقلل منها الالوان دي وتشوف النتيجه. جرب الامكانيات الخاصه بالسكانر اللي عندك قبل ما تشتغل. طبعا احنا لما بنجيب سكانر بنجرب كل امكانياته في البدايه عشان نبقى عارفين قدراته ايه هي بالظبط. في حاجه مهمه جدا بقى انا حابب اكد عليها وهي الريزوليوشن. خد بالك كويس جدا من الريزوليوشن. احنا طبعا مش زي الناس اللي بتشتغل في مكاتب بره، فعشان يعمل سكان لاحد العملاء ويديله السكان دوت على ملف ولا حاجه فبيقلل الريزوليوشن عشان يبتدي يسرع عمليه السكان وبالتالي يخلص شغل بسرعه ويسلم وخلاص، حتى لو كانت الجوده مش مقبوله يعني. لكن احنا طبعا بنشتغل شغل احترافي وعشان كده لازم اتاكد دايما من الريزوليوشن اللي موجود عندي، والريزوليوشن اللي هيبقى مناسب عندنا لمثل هذه المشاريع التصميميه او مشاريع فصل الالوان هيكون الريزوليوشن الخاص بالملف اللي انا هشتغل عليه فصل الالوان. طب الملف اللي انا بشتغل عليه فصل الالوان هيكون الريزوليوشن بتاعه كام؟ احنا كنا قلنا قبل كده ان في كتير من الناس بتحط ريزوليوشن 300، لكن انا كنت قلت لحضراتكم حاول بقدر الامكان تحط الريزوليوشن يبقى 254 عشان يبقى في نسبه وتناسب بينه وبين البوصه، وبالتالي يبقى توزيعه البكسلات على البوصه تقريبا متقاربه، ما يبقاش في اي بكسل في اي ازمه او اي مشكله. تاني حاجه طبعا زي ما احنا شايفين انا دلوقتي هنا بعمل كاستم سايز، ممكن تاخد انت بسايز معين لكن تاكد انك حاطط السايز المظبوط بتاع الشغل بتاعك، عشان انا ممكن ازود الريزوليوشن لكن اخد بسايز اقل فتبقى غيرت الابعاد بتاعتي وده طبعا مش صحيح. روتيشن انجل اذا كان في عندك اي انحراف او دوران فتقدر برضو تعدل الانجل بتاعته. سيلكشن اوتو سيلكشن، وفي عندي السكان تو، طبعا ده المكان اللي انت بتخزن فيه الاسم اللي انت هتحفظ بيه والفورمات اللي انت عايز تشتغل عليه. والفورمات دوت طبعا احنا عارفين ان الفورمات الخاص بالجي بي جي ربما يكون فيه ضغط الى حد ما، يعني هو بيستخدم تقنيه من تقنيات الضغط للصور حتى لو كنت انت مستخدم اعلى كواليتي. فلو تقدر تستعمل الفورمات اللي هو التف هيبقى الكواليتي بتاعت الملف بتاعك اعلى بكتير جدا. جرب شوف التف وشوف الجي بي جي لو بيمشي معاك اشتغل عليه، لكن زي ما قلت لحضراتكم انا بفضل ان انا استخدم الفورمات اللي هو التف. هنا كمان عندي حاجه مهمه جدا وهي الديسكرين، فلازم افعل الاوبشن دوت عشان يبتدي يقلل لي التشابك اللي موجود عندي ده شويه. وفي كمان الكالر ريستوريشن، طبعا شوف حسب انت بتجرب السكانر بتاعك بتجربه وبتبتدي تشوف النتائج بتاعته، ممكن تجرب اكتر من مره وتشوف ايه اللي مناسب. لو فعلت الخيارات دي بتساعد اكتر في تنعيم الصوره وتغاضي عن الملامس اللي طالعه هنا في المساحات اللي احنا بنتكلم عليها دي. طبعا خد بالك كويس جدا من الاوبشن اللي موجود عندك هنا. الاوبشن دوت لما بتظبطه انت بتساعد نفسك كتير جدا لما تدخل في عملية فصل الالوان لانه بيسهل عليك جدا في العملية دي. هنكمل مع بعض. احنا كده بعد ما انتهينا من عملية الاسكان فانا عندي مراحل متعددة هبتدي اعمل معالجة على الفوتوشوب. احنا زي ما قلنا في الفيديوهات السابقة او في سلسلة الفيديوهات اللي بنتكلم فيها من فترة، انا كنت بتكلم على اني بستعمل الفوتوشوب، والفوتوشوب عنده قدرات عالية جدا على فصل الالوان. انا بحاول استخدم قدرات الفوتوشوب دي كمان في معالجة التصميمات الخاصة بالووتر كولر او تصميمات الالوان المائية اللي فيها تدريجات مشابهة للالوان المائية، لان الفوتوشوب عنده قدرات كتير جدا بتساعدني في عملية فصل الالوان دي. فعشان انا ابتدي اعمل مرحلة معالجة على الفوتوشوب فهيكون عندي عدة خطوات. اولا طبعا انا هعمل موشن بلور عشان احدد اتجاه حركة القماش او اتجاه الخيوط اللي موجودة في القماش. فلو في زاوية ميل للخيوط دي انا طبعا لو لغيت الخيوط دي بزاوية الميل هبتدي احصل على مساحة سموز اكتر من كده، وبالتالي يبتدي التدرج يبقى انعم من اللي احنا شايفينه دوت على الكاميرا. دي اول حاجة
وهي ان انا هعمل موشن بلور. طيب في عندي حاجه تانية كمان، وهي اني هستخدم الفوتوشوب في تقليل النويز اللي احنا شايفينه ده. فالنويز دوت هو بالظبط اللي موجود على التصميم بتاعنا هنا كده. دي المفروض ان هي مساحات سوليد، المفروض ان دي كده مساحه سوليد. ففي عندي نويز موجود هنا اهو، في شوشره كده، في داست موجود عندي او تغبيره كده موجوده على اللون، والتغبيره دي انا برضو هحاول اشيلها بازاله النويز اللي موجود عندي. تالت حاجة وهي اني هحول بقى الملف، ابتدي احول لمسألة ايه، احنا قلنا قبل كده في فيديو سابق ان انا بستخدم الكالر مود اللي هي الاندكس كالر بتاعنا. فهبتدي احول المود الخاص بالايمج بتاعتي، الصورة او الملف بتاعي، الى الاندكس كالر. كده كنا بنتكلم عن الاساس العلمي او الاساس النظري اللي احنا هنستعمله في مسألة الفصل زي ما قلنا. لكن خلينا دلوقتي نروح على الفوتوشوب ونبتدي نشوف احنا بنتكلم عن ايه بالظبط. انا دلوقتي التصميم ده اللي قدامي هو ده اللي انا المفروض عملت له سكان زي ما قلت لحضراتكم، بعد ما حددت ريزوليوشن وعملت الاوبشن الخاص بالسكرين، وبعد كده ظبطت المقاسات بتاعتي وكله تمام مفيش اي مشكله. اصبح هو ده الملف اللي قدامي اللي انا المفروض اشتغل عليه. مرحله اولى عشان نشتغل على التصميم ده، انا في الاول عايز اقلل زي ما قلت لحضراتكم التغبير او النمش اللي موجود عندي او الداست اللي موجوده قدامي دي. فهبتدي دلوقتي ابدا بحاجه بسيطه جدا، وهي اني ممكن احول الملف دوت لاندكس كولر ونشوف كده. هختبر الملف بس الاول كده. دلوقتي انا لما احول الملف ده هيبقى بالطريقه اللي احنا شايفينها دي. طبعا ملحوظ جدا زي ما احنا شايفين ان برضو لا يزال لسه في هنا طبعا الشكل الخاص بالالياف بتاعتي او التداخل النسجي، تداخل الخيوط النسيج بتاعتي. فطبعا انا عايز اقلل ده. فقبل ما ندخل في المرحله دي انا مش هعمل دلوقتي الاندكس كولر، ولكني هروح على الفلتر ونشوف. دي طبعا احدى الامكانيات اللي بيوفرها فوتوشوب، وهي ان بيديني عده فلاتر بتساعدني في مساله ضبط التصميم عشان يساعدنا بعد كده في فصل الالوان الخاص بالسلك سكرين والخاص بطباعه المنسوجات. هخش على بلور وقلنا هنختار منها موشن بلور ونشوف كده مع بعض. انا دلوقتي عندي في موشن موجود هنا بلور زي ما احنا شايفين. انا طبعا ممكن ازود بالطريقه دي، لكن خد بالك انت عندك هنا زاويه، فنقدر ننتبه الى الزاويه دي. لو احنا مثلا حولنا الزاويه دي كده وهنبتدي نشوف، لو انا عرفت احرك في اتجاه الخيوط بتاعت النسيج بالطريقه دي هيطلع التصميم افضل. طبعا انا بحدد بس كده، وبعدين ابتدي برضو ايه، انا مش عايز اعمل موشن طبعا بالطريقه دي بالكم الكبير ده. يعني هنشوف كده، نبتدي نشوف. احنا طبعا كده برضو ايه بنحاول الى حد ما بنضيع شويه فكره الخطوط اللي موجوده دي. تعالوا نعمل اوكي. هنرجع تاني عند الفلتر، ومن الفلتر دلوقتي هنختار زي ما قلنا النويز عشان نعمل ايه، نقلل النويز. فهروح على الداست اند سكراتشز، ومن هنا كده هنبتدي نزود. شوف الراديوس، ملحوظ طبعا لو زودنا قوي هتبتدي التفاصيل بتاعه القماش نفسها بتروح خالص كده. لكن انا برضو ايه هحاول اقلل النسبه دي، وليكن مثلا نخليها 6. نجرب كده. لو حطيتها 6 وبدات اشوف، طبعا بنجرب الاوبشن الموجود عندي، الثري شولد موجود عندي، وابتدي اشوف هنا كده. انا لو خليت الثري شولد مثلا 2 مثلا كده، يعني انا شايف ان النتيجه كده ايه سهلت شويه مساله الملمس بتاع النسيج اللي موجود عندي. نعمل اوكي، نصغر. ده كده التصميم بتاعي. ممكن ارجع تاني عند الفلتر واستخدم النويز، ونروح منها مثلا ناخد الميديوم، وبرضه هبتدي اشوف تاني. اللي انا بعمله دلوقتي ان انا بحاول زي ما حضراتكم شايفين كده، بحاول ان انا بقدر الامكان ابتدي اقلل الملمس الناتج من القماش اللي موجود على التصميم بتاعنا. طبعا احنا كده قللنا كتير جدا من النمش اللي كان موجود على القماش. فكل الحاجات ديت هتساعد في اني اعمل عمليه التحويل الى اندكس كولر بسهوله. فخلينا نشوف بقى دلوقتي. لو هنعمل دلوقتي المود بتاعنا ونحولها لاندكس كولر، هنا كده هبتدي اغير، انا ازود في الدرجات اللونيه واشوف، احرك واشوف الالوان بتاعتي اخبارها ايه. نزود يمكن الكونتراست شويه كده عشان بس نشوف طبعا التأثيرات الموجودة عندي اهي. طبعا احنا دلوقتي قللنا الى حد ما التأثير اللي كان موجود هنا، لكن خلينا نعمل اندو. هنرجع تاني ونشوف. احنا لو رحنا على الاندكس كولر برضو احنا نقدر من هنا، احنا عندنا الديفيوجن، ممكن نجرب لو عملناها نان نشوف النتيجة. اصبحت دلوقتي زي ما حضراتكم شايفين كده كما لو كانت مساحات لونيه. فلو التاثير ده مناسب بالنسبه لك، التدخلات بالطريقه دي ممكن تستخدمها بدون ديفيوجن. وطبعا هنا المساحات دي طبعا هيبقى سهل اكتر ان احنا نجمعها مع بعضها، مثلا نجمع مساحات اللون اللي هي المتقاربه دي. طيب نقدر نرجع تاني كنترول زد، نروح تاني عند الكالر مود ونستخدم برضو الاندكس كولر. نقدر نقلل الالوان دي ونشوف، ونقدر نرجع تاني
نخلي الجزء اللي موجود عندي هنا مثلا ديفيوجن تاني. شوف النتيجة وابتدي انت تقدر تحكم عليها. الاماونت بتاعتي هنا ممكن مثلا نقللها، ممكن نعمل زوم عشان نشوف النتيجة اللي موجودة قدامي عاملة ازاي. جرب كده لو خليناها اكتر، لو خليناها اقل زي ما احنا شايفين بتقل كتير جدا. وممكن احنا نزودها بالطريقة اللي احنا حابينها. ابتدي شوف انت النتائج اللي ملائمة ليك تقدر تنفذها ازاي. ده طبعا التأثير دوت هو اللي ممكن يساعدني في انه يطلع درجات الالوان المائية اللي احنا بنتكلم عليها دي. خلينا نعمل اوكي. ايه اللي المفروض انا هعمله بعد كده؟ اني بعد كده هبتدي الجأ الى اني اروح على الايمج، اروح على مود واخد منها color table. وفي الكالر تيبل هنا زي ما احنا شايفين نقدر نحدد بعض الالوان ونبتدي ندمجها مره تانية مع بعضها. فانا مثلا ممكن استخدم الاي دروبر اللي موجوده هنا في اني احدد مثلا المساحه اللونيه دي. ارجع اعمل ان اكتف للاي دروبر وانا محدد المساحه دي هدوس عليها كليك، واقدر بكل بساطه بالاي دروبر التانية اخد المساحه التانية دي او اللون التاني عشان اوحد المساحتين دول مع بعض. يبقى بالطريقه دي كده انا قدرت اوحد المساحات او اقلل كمان النمش اللي موجود في المساحات عندي. طيب بنفس الطريقه تاني كليك هنا وبعدين ابتدي اضغط على اللون ده، وبعدين روح اعمل كليك تاني ودوس على اللون بقى نفسه اللي اتحدد، وبعدين ابتدي اختار اللون ده تاني. كده انا شلت من المساحه دي كل اللون الزايد. طيب برضو لو انا حابب افتح ده واخليه كله زي اللون ده فممكن برضو اجيب دي واختار اللون ده وابتدي اختار برضو لون تاني واملاه في مكان هنا كده. نشيل ندوس هنا على ده تاني ونبتدي ناخد اللون من هنا كده. انا طبعا بحاول الم المجموعات اللونيه اللي موجوده عندي هنا. طبعا ممكن تاني اخد برضو الالوان اللي موجوده هنا دي زي ده مثلا واروح اضغط عليه وهنختار مثلا لون فاتح زي ده. اوكي بنفس الطريقه انا بشتغل كده مع كل الالوان. بحاول طبعا انا يعني بوري حضراتكم الفكره سريعا، بس طبعا اللي بيشتغل هو اللي يقدر ياخد وقته فيها لحد ما يظبط النتيجه بالطريقه اللي هو حاببها. هنعمل اوكي ننزل كده نشوف النتيجه. لحد دلوقتي احنا كده عمالين نقرب فان احنا نجمع الالوان بتاعتنا بقدر الامكان. انا عمالي اجمع الالوان بتاعتي تاني هنا المود، وبعدين ابتدي برضو روح عند الكالر تيبل وهات الاي دروبر واختار مثلا اللون ده، وبعدين شيل الاي دروبر وروح اضغط على اللون نفسه من هنا اختار اللون ده. احنا كده جمعنا اللونين دول في المساحه اللي احنا شايفينها دي. طبعا كل ما تعمل خطوه من دول تكون حريص لان في احتمال ان الالوان دي تكون موجوده جوه الورده مثلا تبتدي برضو تتحرك بنفس الطريقه، واحنا طبعا مش عايزين كده. هنروح تاني عند الكالر مود والكالر تيبل وبرضو بنفس الطريقه هناخد مثلا المساحه دي نشيل دوت نضغط هنا نبتدي ناخد لون فاتح بالطريقه اللي احنا شايفينها دي. وكمان نقدر ان احنا نختار مثلا اللون ده من هنا وبعدين نبتدي واحنا واقفين على HSB ممكن اقف هنا كده واكتب مثلا درجه لون هنخليها مثلا 0 كله 0 ما عدا دي 100. خلاص احنا كده ثبتناها ب 100. هضغط على اللون ده كمان يبقى برضو نفس الموضوع 0 0 100 وادوس انتر. وانا كده لون انا كده اكني بوحد لونهم بالطريقه دي. انا بوحد لونهم هنا دوت ماشي. نشوف ده كمان نفس الطريقه. نشوف مثلا ده هنلاقيه مختلف. اعمل 0 0 100 وادوس انتر. انا كده عمال يا جماعه ايه بحاول اجمع الالوان مع بعضها اهو 0 0 100. وبرضه نروح عند اللون الفاتح التاني ده 0 0 100 انتر. يعني بحاول بقدر الامكان 0 0 100 0 0 100 زي ما شفنا. فانا كده بوحد كل الالوان. هنشوف برضو لو عندي مثلا لون زي ده برضو هبتدي بنفس الطريقه اكتب 0 0 100. كل الكلام ده بيساعدني دلوقتي ان انا ايه اوحد او اجمع الالوان دي. خلينا نعمل اوكي ونرجع مثلا نحول الملف دوت من المود لRGB تاني. وبعد ما احوله لRGB هرجع مره تانيه اخش على الكالر مود واستخدم الاندكس وبعدين نرجع بص تاني هتلاقيه بيقول لك الاكزاكت عندك مثلا هم 30. هنعمل اوكي هنرجع تاني للكالر تيبل. وانا في الكالر تيبل هحس ان زي ما احنا شايفين كده كل الحاجات اللي انا وحدت لونها اتجمعت في ده. طيب ممكن برضو اشوفه كده اهو اللي هو 0 0 100 زي ما احنا شايفين. طب تعالى نضغط هنا مثلا تاني وبرضو دوت نخليه بنفس القيم اللي هي 0 0 100. اوكي فانا كده جمعت لون تاني. في لون عندي تاني مثلا زي ده هضغط عليه واقول ان هو برضو 0 0 100. انا كده بجمع يا جماعه الالوان اهو. هضغط تاني هنا وده المفروض برضو يبقى نفس الموضوع. يبقى كده انا عمالي اقلل الالوان. نعمل اوكي تعالوا نشوف كده بنفس الكيفيه. اعمل تاني كلر مود خليها RGB وبعدين ارجع تاني عند الايمج وحول تاني للاندكس كلر. ولما يبقى واقف عند اكزاكت هتلاقي الالوان قلت بقت 27 لون. يبقى انا كده عمالي اخفض في عدد الالوان
طول ما انا ماشي كده عمال اخفض في عدد الالوان. ممكن بطريقه تانية برضو اللي احنا قلنا عليها، ان انا اخش تاني على الكالر مود، الكالر تيبل، وبعد كده ابتدي مثلا اختار بالاي دروبر، اختار اللون ده مثلا، وبعدين اشيل الاي دروبر واضغط عليه واقول له دوت انا عايزه 0 0 100 برضو. اوكي، يبقى كده اتغير برضو بنفس الدرجه اللي احنا قلنا عليها. ارجع تاني اشوف برضو بالاي دروبر المفروض ان اللون ده يكون ابيض، فبرضو احدده، اشيل الاي دروبر، اضغط كليك وبرضو اخليها 0 0 100 ونعمل اوكي. كده انا عمال اقلل بقدر الامكان كل الالوان الموجوده عندي اللي هي متداخله مع بعضها دي. يبقى في الاخير هنبص نلاقي ان احنا ممكن بالطريقه ديت نقلل عدد الالوان لاكبر قدر ممكن. وبعدين كمان هنقعد كل مره برضو نعمل نفس الطريقه، هروح عند ايمج واروح على مود واحولها لار جي بي. لما ارجع تاني واعمل مود واحول لاندكسد كلر، هيبتدي الاقي عندي الالوان قلت بقت 25. طبعا مفيش قماش احنا بنطبعه ابدا 25 لون، مفيش مكنه اساسا بتطبع 25 لون. يعني في المحيط اللي احنا شفناه هنا في مصر مثلا او في المحيط اللي حوالينا يمكن بقى ماكينات بتطبع الوان اكتر، ولكن دي بتبقى ماكينات ديجيتال مثلا. لكن هنا احنا محتاجين مثلا يعني 6 الوان 7 الوان. في اقمشه مفروشات زي كده كتير قوي محتاجين مثلا 9 الوان 10 الوان، وده برضه هيكون كتير قوي. لكن في أقمشة السيدات بنستخدم لون 2 3، فمش محتاجين طبعا ان احنا نعمل الكم ده كله من الالوان. طبعا انا الطريقة اللي انا عملتها دي دلوقتي انا قللت عدد الالوان، لكن ممكن كمان لو في عندي اي مساحات متداخلة، يعني في لون كده داخل معايا في المكان، ممكن اتعامل معاه وبرضه اظبطه. يعني انا مثلا لو التصميم اللي احنا شايفينه ده، انا طبعا عملت الديفيوجن وانا بحول الاندكسد كلر 0 نون، يعني عملت الديفيوجن بتاعي نون، فبدأت انا حابب ان المساحات تكون موجودة بالطريقة اللي احنا شايفينها دي. يعني اللون يبتدي يطبع كده بتدرجات جنب بعضه، واكيد هو هيبين التدرج على القماشة. طبعا انا قللت برضو عدد الالوان كمان كتير، لكن نقدر ان احنا نزود الدرجات عشان تديني درجات اكبر هنا على الوردة دي مثلا. لكن كل دوت زي ما قلت لحضراتكم دوت معناه ان افلام جديدة وشابلونات جديدة وتكلفة اعلى في التصميم. لكن طبعا احنا لو هيدينا التصميم بتاعنا هيدينا نتيجة احسن فمفيش اي مشكلة. او انك بقى هتبتدي تحول المساحات دي الى تدرجات بالطريقة اللي احنا كنا اتكلمنا عليها قبل كده. وانا قلت لحضراتكم ان مهم جدا انك لما تيجي تشتغل في تصميم انك تعيد الرسم. كان يمكن يسهل برضو علينا كتير الرسم من اول وجديد، لكن قد يكون برضو الرسم ما بيطلعش مطابق للواقع، وانا محتاج ان اخد الدرجات بتاعتي من على التصميم الواقعي اللي احنا خدناه. فعشان كده انا بشرح لحضراتكم النهارده الفكره اللي احنا بنتكلم عليها دي، وهي ان احنا نحاول نقلل بقدر الامكان الدست او الغبر اللي بتبقى موجوده على الاقمشه لما بنعمل لها سكان. وبعد كده نبدا نستخدم الاندكسد كلر زي ما احنا شفنا ونبتدي نشتغل. طبعا انت كده وصلت لنتيجه يعني مرضيه الى حد ما، لكن تقدر كمان تستخدم الادوات اللي موجوده عندك عشان تطلع النتيجه افضل من كده. يعني انا قلت لحضراتكم ان انا ممكن استخدم البنسل مثلا، والبنسل دوت احنا نقدر نتعامل معاه بطريقه يعني تساعدنا كتير في التصميم. فنقدر ان احنا نرسم مثلا جزء هنا ولا حاجه. طبعا انا دلوقتي بعمل بسرعه، خلونا بس نظبط الكلام كده. انا هختار دلوقتي لون وليكن مثلا هو اللون ده، انا هشتغل باللون ده، يبقى انا كمان لازم اني هكبر مثلا البنسل بتاعي زي ما احنا شايفين. وبنشتغل بالبنسل لان احنا في تصميم طباعة المنسوجات ما احناش محتاجين انتي اليز تماما زي ما انا كنت شرحت لحضراتكم قبل كده في الفيديوهات السابقة. هبتدي طبعا اعالج المناطق دي، واقدر طبعا اي حاجة ادوس الت واخد بالاي دروبر واعالج. مثلا لو عندي نقطة زي دي انت لازم ترجع تشوف، يعني اعتقد ان هي مش ذات اهمية ان يبقى في نقطة زي دي مثلا موجودة. فانا ببتدي انضف التصميم بتاعي. احنا بنقول ان انا كده ايه، بحاول انضف التصميم بتاعي بقدر الامكان عشان ميبقاش فيه تدخلات من اي نقاط كده غريبة ما هياش ذات اهمية يعني، وتعمل لي مشاكل على الفيلم بتاعي، ويكون الفيلم فيه بعض النمش او النقاط الغريبة كده اللي مكانها مش منطقي ولا كويس معانا. انا دلوقتي اقدر طبعا اعالج كل الحاجات دي. ولو انا عارف التصميم بتاعي الاصلي، فطبعا المفروض ان انا بيكون مفتوح عندي تصميمين، يعني يكون عندي التصميم الاصلي موجود مثلا هنا جنب دوت، ونقدر بكل بساطة طبعا ان احنا نراجع منه. يعني نبص على التصميم الاصلي اللي انا بنقل منه اصلا، او اللي انا المفروض بعمل له التصميم بتاعي، وابتدي اشتغل عليه ومش هيحصل اي مشكلة اطلاقا. كل اللي انا محتاجه ان انا يكون يعني ليا نظرة ثاقبة على التصميم،
واقدر الاحظ الديتيلز اللي موجوده فيه او التفاصيل وانا برسم، عشان ارسم الشغل بتاعي مظبوط، ما يبقاش فيه اي مشكله او اختلاف عن الاصل اللي احنا بنحاول نحكيه او نشتغل منه او نرسم زي ما احنا شايفين. طبعا انا باكد على حضراتكم، طبعا احنا الفيديو اللي احنا اتكلمنا فيه عن ضبط اعدادات الفوتوشوب عشان نشتغل في تصميم طباعه المنسوجات، واضح جدا لحضراتكم دلوقتي ان هو ليه تاثير على الشغل بتاعنا. انا دلوقتي بشتغل اهو، مفيش اي انتي اليز. طبعا في حد هيخاف من يعني الناس المبتدئين اللي ما اشتغلوش قبل كده فصل الوان، هيخاف من البكسره اللي احنا شايفينها دي او التكسير اللي احنا شايفينه ده، لكن التكسير ده واقعي جدا في اطار انك طبعا مظبط الريزوليوشن الخاص للملف وعارف انت بتشتغل ازاي. هنا زي ما قلت لحضراتكم انا بحاول كل الخطوط عشان ما تبقاش فيها اي تعرجات او شيء، حاول طبعا اظبط كل الحاجات دي واحده واحده. اظبط التصميم بتاعك، وعندما تنتهي العمليه تقدر انك تبتدي في عمليه فصل الالوان. اشتغل اهو كده، يعني بحاول اخلي الخطوط بتاعتي ناعمة اكتر، الحواف بتاعت الاشكال ناعمة اكتر، فما فيش اي مشكلة في اللي احنا بنشوفه ده. اعتقد ان اللي انا بشرحه ده سهل، ما هواش صعب يعني على المصممين. طبعا حضراتكم محترفين واكيد بتشتغلوا في حاجات اصعب من كده بكتير. دي الفكرة اللي احنا كنا بنتكلم عليها، وانا بكل بساطة بعد كده ممكن احول دوت تاني اهو بالكالر مود هنا كده لاندكس كالر. اوكي، احنا كده هنبتدي نحوله. خليني اعمله اكزاكت، خلينا نعمل كده، نرجع تاني اهو مود، وارجع تاني عند الار جي بي، وبعدين نرجع تاني اعمل الاندكس كولر. هنا اكزاكت عندك طبعا ال40 دولت كتير، انت طبعا تقدر تحسب الدرجات اللي عندك، بس انا طبعا سايب درجات كتير عشان الموضوع بتاع التدريج اللي موجود هنا ده. لكن احنا طبعا لو هنيجي نطبع هنبتدي نقلل طبعا كل الدرجات اللي موجوده هنا دي بقدر الامكان. احاول ادمجهم برضو او اعيد برضو اضافه الرسم بتاعي، ادخل التونات دي ابتدي اعالجها انا بايدي بالرسم كده لحد ما تظبط معايا. لكن المساحات دي خلاص هتبقى بنفس درجاتها اللونيه. جمع دي عندك مثلا لون، عندك هنا مثلا دي هيبقى فيها لونين، عندك هنا في مثلا 3 الوان، يبقى عندك هنا كده ادي مثلا حوالي 6 الوان، وكمان لونين مثلا هنا او 3 الوان ولا حاجه، يبقى كده بالكتير قوي هيكون عندك 9 الوان، يعني مش هيبقى اكتر من كده يعني. وممكن طبعا تدمج بعضهم عشان توصل التصميم لاقل من كده، تخليه يبقى 7 الوان 6 الوان، يبقى حلو قوي على تصميم مفروشات 7 الوان او 6 الوان، ما تزودش عن كده يعني، عشان طبعا احنا عارفين التكلفه الباهظه اللي احنا بنشوفها دلوقتي. بكل بساطه انا دلوقتي خلصت دوت، وممكن بعد كده حتى لو انا عايز اعمل مارياج او امرج التصميم دوت، فانت ممكن تروح برضو على الكالر تيبل وتقدر ان انت تمسك كل لون من دولت وتغير الدرجه بتاعته بكل بساطه، بحيث ان هو يديك مارياج لون مختلف عن اللي احنا شايفينه ده. الفكره كلها مبنيه على اني اخد احتياطاتي اثناء عمل السكاننج او اعمل المسح الضوئي باحتياطات معينه او بتدابير معينه ناخدها، وهي اللي احنا اتكلمنا عليها دي، اللي هي ان احنا نقدر نستخدم مثلا الاوراق البيضاء والسوداء، ولو عندك ورق ملون يناسب التصميم طبعا مش هنحتاجه كتير، لكن هو في الغالب بتبقى التصميمات محتاجه ورقه مقواه يا اما بيضاء او ورقه سوداء، مش اكتر من كده. ومش غامق هتبقى تشتغل عليها بالورقه السوداء، ومش فاتح تستخدم الورقه البيضاء المقواه. وبعد كده نبتدي قبل ما نعمل سكان او ننفذ الامر نراجع تاني الاوبشن الخاص بالماسح الضوئي اللي موجود عندنا، اللي بيوفره لي الماسح الضوئي، وابتدي اشوف. طبعا زي ما قلت لكم انا باكد دايما على الريزوليوشن اهم حاجه، وباكد برضو على الديسكرين، واكد على الفورمات بتاع الملف، واظبط الاوبشن اللي موجود عندك، وشوف لو كمان السكانر بتاعك، لان احنا عارفين ان كل سكانر مع كل شركه ليها برنامج مختلف وليها كمان اعدادات بتبقى مختلفه شويه، ممكن تساعد ممكن ما تساعدش، مش عارف حسب السكانر اللي عندك، انت اكيد ادرى بامكانياته. لكن احنا عايزين نقلل دايما ان النويز اللي موجود عندي، ونعمل سكرين زي ما قلنا، ونحافظ على الريزوليوشن والمقاسات الواقعيه. كل دوت تظبطه لما نظبط الكلام ده، لما هنيجي نشتغل بعد كده زي ما وريت حضراتكم على الفوتوشوب، عشان ان احنا نجمع مثلا الالوان هنبتدي نجمع الالوان بطريقه الاندكس كولر، وكمان قبل ما نجمع الالوان هنبتدي نتعامل بالفلاتر والامكانيات اللي بيوفرها الفوتوشوب من فلاتر تساعدني في تقليل النويز اللي احنا بنتكلم عليه، او الدست او الغبر اللي موجوده على التصميم. وبكده نقدر نسهل شويه في عمليه استخراج او فصل الوان الووتر كولر، او فصل الوان التصميمات اللي فيها تدريجات بالووتر كولر،
هتبقى الموضوع بتهيألي اسهل بكتير لو استخدمنا الخطوات اللي احنا بنتكلم عليها دي. في النهاية أتمنى تكون المعلومات كانت سهلة وبسيطة والفكرة بقت واضحة عند حضراتكم، وإزاي أقدر أتعامل مع التصميم اللي استخدمنا فيه الووتر كولر، خاصة إذا كنا واخدين من على قماشة من إسكان لقماشة معينة سبق واتطبعت قبل كده. إن شاء الله انتظروني في فيديوهات جاية هقول لكم معلومات تانية مفيدة جدا في مجال طباعة المنسوجات، وخاصة على برنامج الفوتوشوب. أترككم في حفظ الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.